سفير الشعر والشعر هجوسي كالجحم تسعر، وقيفاني وسط راسي تدوي مثل ما الإعصار. أريد أقذف حمم غيظي كما البركان لا تفجر، وأجيلك مثل فوج الجم وأقطع صوتك الثرثار. ولكن عهدي القاطع لأم الطيب خط أحمر، وأبغاها علك تحزن ولا أشوف دمعها ينهار. علشان الغلا والود والفملي مع الماذر ترى بصبر وبتحمل، وصبر الخال له معيار. صحيح إني بتدهشني نصوصك كل يوم أكثر، وتعجبني أساليبك وحدة طبعك الهدار، ولكن معظم الأقوال تخالف لوحة المظهر. ومعلوم البزي يبقى عدو خاله تظل إجبار، كما قال المثل اقتل بزيك قبل ما يكبر، لأنه لا كبر عذب خويله بالحد والنار. لو أمك بس تطاوعني وتعطي ضوها الأخضر، قسم لنسف حصونك نسف واخفيها عن الأنظار. قسم لنسف حصونك نسف واخفيها عن الأنظار. هلا يا خال مرحب بك، عدد ما هاجسي صدر حروف الشعر ذي تركع كبار الجن والشعار. أنا قولي كعين الشمس صادع ضوها يقهر، وحرفي حرف متلغم وقافي سيفي البتار. هجوسي مثل سكرة موت من هالجسم يتخدر، ولا حد با يقاومها ولا له قوة ومقدار. ولكن خالي أنت الأب لا يمكن عليك اغتر، ومهما صرت أنا هامور قدامك نظل صغار. فكيف أسخى على خالي وزعل حقه السستر؟ فلأجل الأم بتحمل لزم لو صار بي ما صار، وإلا قادر انضم لي من الكاشف 100 دفتر، وكسر راس من جاني برمح القافية كسار. أذوب هاجسه ذواب مثل الماء لا تبخر، ويغرق في وسط بحري مثيله مثل ما مسمار. وختم القول يا خالي تدرس قفلته واحذر، حذاري تختبر صبري وانا صبري كما الصبار. حذاري تختبر صبري وانا صبري كما الصبار.